ضلك تاركني بالبيت، استحليتك مرة تقلي قومي تا نظهر يا ريت، أو شي طيب تجيبلي. يلا بلشنا بالنق مثل العادي في حجي، فخرة وحدك قلبك طاق كل مرة مجدرة وعجة. مني زعلانة ومزعوج شو ما عملنا ما بترضي، في مطعم عنده فروج قومي وحاجي تعترضي، وفي عنده أصناف كتير كباب وكفتة وطاووق، يعني من باب التذكير غيره صار شمه للضوء. تبى الحمص وسلاطة بدن لحمة عبلاطة، عندن سجق ومقانق وشوف شو طيب البطاطا. فروج المشوي عندن أطيب لقمة بهالتم، حمص متبل حدن رح تشبع ما تعتل هم. والساندويش مثل الصاروخ كبيرة وبيشهي شكلها، تطلع من عندن منفوخ اللقمة الطيبة بترتاحلها. رح تاكل انت ومبسوط بفروج الملك ببيروت، اللقمة عنده نضيفة كتير شو ناطر لحتى تفوت. هو الرزق عالله وهالمطعم مش حيلا، أطيب لقمة رح بتدوق بشارع هادي نصر الله.